السلام عليكم. غادي ندير واحد السلسلة ديال اش غندير فيها جميع ال problèmes اللي كاينين في LeetCode. غنبدا غادي معاهم وحده بوحده، واللي دوزتها غادي نشرحها. غادي نصفي غير بال easy، من بعد هذا غندوز لل medium، عاد ال hard. Python، اول وحده هي هذه two sum. هذه هي كما شفنا هنا، الهدف ديالها ديال given an array of integer nums. غادي نشرحها انا بالتبسيط بلا ما نبقاو نعاودو نقراو في هذه. num and an integer target. هنا غيعطوك مثلا واحد الرقم اللي هو 9، ويعطوك واحد ال liste اللي فيها واحد الارقام، وخاصك تصيب واحد العدد اللي غتزيدو على العدد الثاني باش يعطوك ال target هذا. وانت خاصك تعطيهم فين كاين العدد الاول والعدد الثاني. بحال دابا هنايا شفنا ان كاين 2 و7، الا جمعتهم غيعطوني 9. فين كاينه 2 و7؟ كاينه 2 في ال zéro و7 في الواحد، يعني غادي نرد واحد ال liste فيها ال zéro والواحد. نمشيو نشرحو داكشي بالمزيان. فين هنا؟ اول حاجة في الكود اشنو عندنا؟ غيعطونا هما اشنو غنصايبو حنايا؟ غنصايبو حنايا واحد dictionary. دابا هما عطاونا واحد ال liste مثلا فيها zéro، واحد، لا بلاتي، هادشي حنا نديرو هنا فيها مثلا zéro، فيها مثلا، لا بلاش zéro، فيها مثلا 1، فيها مثلا 7، مثلا فيها 10، مثلا فيها 8. هما عاطينك ال target وهذا ال liste ديال الأرقام. ال target عاطين فيه 9. حنا إلا شفنا هنا شنو اللي عندنا؟ عندنا الواحد وعندنا الثمانية، إلا جمعناهم بجوج يعطونا 9. يعني شنو خاصنا نروتورنيو؟ خاصنا نروتورنيو واحد ال liste فيها ال zéro فين كاين الواحد وفيها الثمانية فين كاين الواحد. حنا هنايا إلا بغينا نبداو غاديين عليهم، خاصنا بعدا أصلا نطراكيوهم، نطراكيو لأي عدد زدنا عليه، خاصنا نطراكيو فين كاين. علاش؟ باش نحطو ال position فين كاين هو. هنا هذا كاين في ال zéro، هذا الموقع ديالو ال zéro في الصفر، وهذا الموقع ديالو، فلا هنا درت 8 خطأ هنايا، بلاتي نصححها. هذا الموقع ديالو 0، 1، 2، 3، كاين 3، يعني غنريتورني ال zéro، الصفر و 3. أول حاجة اش غنديرو؟ غنكريو واحد dictionary، غنديرو ليه 60، يعني كاع دوك لي زدنا عليهم، كاع لي شفناهم. هاد ال dictionary اش غنديرو فيه؟ مثلا غنجيو نتشيكيو أول عدد اللي هو الواحد، غنديرو حنا واحد ال variable سميتو اللي هو غيكون different ولا سميه كيما بغيتي. مثلا كنجيو لواحد كنقصوه من 9، كنجيبو 9 اللي هو ال target ناقص داك الرقم الاولاني اللي هي هنايا. غنشدو 9 ناقص 1، شحال كتساوي؟ 8. غنجيو لهداك ال dictionary اللي صوبنا، غنشوفو واش عندنا 8. حنا ال dictionary يلاه صوبناه باقي خاوي، ما فيه حتى حاجة. اذا الا ما كانش هاديك 8، اش غنديرو؟ غنشدو داك الواحد غادي نحطوه، وبما ان دزنا عليه هو الاول، حنا كيما قلنا غنكونو دايرين واحد ال i اللي كنتراكيو. غادي نشوفو دابا في الكود بالمزيان. بما ان هاديك ال i يلا ولات كتساوي zéro، يعني هاد الواحد كاين في ال zéro. هنا اش غنديرو؟ من ما كايناش 8 في ال dictionary، اش غنديرو؟ غنحطو هنا الواحد، ونحطو الواحد فين كاين، يعني ال key هو الواحد وال value ديالو فين كاين اللي هو zéro. ثم اننا غادي ندوزو للثاني اللي هو السبعة، ال i هنايا غتولي 1. غندوزو للسبعة، السبعة غنجيو نعاودو نفس القضية، target ناقص ال n ناقص number. عندك هنايا 9 ناقص 7، شحال كتساوي؟ 9 ناقص 7 2. غنشوفو الجوج عندنا في ال dictionary؟ ما عندناش جوج في ال dictionary. اذا اش غنديرو؟ غنشدو هاد العدد السبعة غنضيفوه لهنا ال dictionary، وغنديرو ليه ال value ديالو فين وصلت ال i، الواحد. الا جينا نتاكدو غنصيبو اصلا بان هذا راه في الواحد. ثم غادي نجيو سميتو العدد الثاني اللي هو هنا عندنا 10، غنعاودو نفس القضية، غنديرو ونحطو هنايا 9 ناقص 10، شحال كتساوي؟ ناقص 1. واش ناقص 1 عندنا هنايا في ال dictionary؟ ما عندناش. اذا اش غنديرو؟ غنحطو ناقص 1 وال value ديالو هنايا i وصلنا لجوج، اذا غنحطو في ال value ديالو 2. ثم غادي نجيو للعدد الاخر اللي هو 8. غادي نحطو هنايا، هنايا درنا، هنايا شنو هنا درنا؟ درنا ناقص 1. هنايا راه غندير هاد العدد اللي هو 10. ديما كنحطو العدد اللي دزنا عليه ماشي الخارج، حيت مشيت حطيت انا الخارج هنايا. هنا 9 ناقص 8 شحال كتساوي؟ 9 ناقص 8 كتساوي 1. هنا غنشيكيو ال dictionary، غنشوف واش عندنا الواحد. عندنا الواحد، ماشي ال value، لا ال key. عندنا الواحد. اذا غادي نجيو واش غنديرو؟ غادي نريتورنيو هذاك الواحد اللي هو غادي يكون هذا هو ال key. يعني غنمشيو نجيبو، يعني هو مثلا عطانا الواحد، غنمشيو نقلبو على الواحد هنا، مثلا s اللي هو داك ال variable الواحد، باش هو داك الواحد اش غيعطينا؟ غيعطينا ال value ديالو اللي هو zéro. فين كاين؟ هادي هي اللي غنحطو في ال liste، غنحطو يعني باش يعطينا هو هادي، نحطو هاد الاولى، ثم غادي نحطو فين كاينين حنا دابا. فين وصلنا في ال i؟ حنا دابا وصلنا في 3، مع هادي وصلنا في 3، وغنحطو 3 هنا. وفي هادي اش غيروتورني في الاخر؟ غادي يروتورني واحد ال liste اللي هو الواحد غيمشي يجيب ال zéro، والثلاثة غتبقى 3. إيه. نمشيو نشوفو كيفاش خدامة. نكوديو هنايا وغادي نتأكدو من سميتو. نهزو هذا ولا نديرو حنا هنا بلا ما نديو حتى ال VS Code. اجي اش غنديرو؟ نديو ال VS Code باش نترينيو حتى سميتو. هنا كاين واحد ال error لان خصنا امبورتيو هاديك ديال ال type hints from typing import list. صافي. دابا اش غنديرو؟ قلنا غادي نصايبو واحد ال dictionary اللي هو في ال scene، هادوك اللي دزنا عليهم. ثم غادي نجيو هنا غادي نديرو واحد ال for i، هادي باش نتراكيو ال i فين كاينه، وال num باش نفكو هاديك ال liste هادي هي ها. ثم في ال enumerate باش نستعملو ال i، الا استعملنا ال range راه ما غاديش نستعملو num. هادي كتسهل في الخدمة ديالها، تقدر تستعملها حتى بال range ولكن غادي تعقد الأمور، اللهم نديرو بهادي ساهلة. ف enumerate تخلي ال i تتبدا بال zéro مباشرة، وهنايا نحطو ال nums. هنايا اش غنديرو؟ غنديرو داك different ولا diff اللي هو اللي غيكون different between target ناقص هداك ال num. يعني هنايا اش غنديرو؟ target ناقص هداك الرقم. هنايا غنديرو if diff، الا خرج هداك الخارج اللي خرج هنا، الا كان هنا، الا كان في ال scene، اي ال scene الا كان في ال dictionary، اش غنروتورنيو؟ غنروتورنيو واحد ال liste اللي شنو فيها؟ فيها ال diff، بلاتي هنايا غلطنا في سميتو، فيها ال diff ديال اش؟ ديال داك سميتو، لا فيها ال scene ديال اش؟ ديال ال diff ديال داك الرقم، باش نمشيو لل dictionary ونمشيو لداك ال key ونجبدو ال value ديالو، ثم ال i فين واصلين حنا. الا ما كانش اش غنديرو؟ غادي نحطوه حنايا في سميتو، غنديرو ال scene وغنحطو داك ال diff وغنحطوه ال i، يعني نعطيو القيمة ديالها اللي نعطيو ال value اللي هي i. نتمنى نكون وضحت هنا مزيان. هنا اش قلنا؟ نصايب واحد ال dictionary، هنايا درنا enumerate باش نتراكيو ال i وال num في نفس الوقت. هنايا ال i باش نبقاو عاقلين على ال position ديال داك الرقم اللي دزنا عليه. هنايا ال diff اللي هو ال target، داك العدد اللي غادي يشيط من نقصو 9 مثلا، هنايا ال target هو 9، 9 مثلا ناقص فين 9 مثلا، 9 مثلا ناقص 8 اللي هو 1. هنايا غيخرج لنا 1، ثم غنتشيكيو واش هداك الواحد كاين في هاد ال scene. إلا ما كانش كنضيفوه، إلا كان كنروتورنيو كنخرجو من سميتو، كنخرجو من صافي كنروتورنيو ال result. عندنا هنايا اش غنديرو؟ غنديرو s كتساوي solution، باش تبغي تختصر الوقت وتعطل solution. هنايا غنديرو result كتساوي s dot، نعيطو على ال function ونعطيوها واحد ال liste اللي هي مثلا نسميوها حنايا ال data كتساوي كيما عطينا قبيلة 1 و شحال هنايا، ونعاودو نفس النتيجة باش نفهموها مزيان. قلنا 1 7 10 8، 1 7 10 8. هنايا غنشدو نعطيو ال data ونعطيو ال target اللي هو 9، وغادي نبرينتيو. برينتيو ال result. هنا إلا رانينا غنشوفو None. بلاتي نتأكدو، راه هاد المرة تيكون باقي متكتبش. حنا عطينا 9 1 7 10 في ال data اللي هي هادي، تما عطينا 9. إلا جمعنا 9 و1 يعطينا. علاش عطانا None؟ مصاوبش ال target، ميمكنش. كاين عندنا الواحد ديال 8. بلاتي راني هنايا Python. None. شنو عندنا هنا؟ خطأ solution. حنا وداكشي لا. هي هادي، هي هادي. شو انا اش درت؟ درت def اللي هو هداك الرقم اللي كيشيط بحال اللي درت الغلط ديال قبيل. هنا حطيت ال result، مشيت هنايا وعاودت حطيت سميتو، حطيت ال result هي اللي غادي تراسا هنايا. هو بما انه غيبقى يحط ال result هنا فعمرو ما غادي يتلاقى مع العدد الصحيح. حنا هنا كنحطو الرقم ونحطو ال position ديالو في هاد ال scene هذا في ال dictionary، ما كنحطوش داك العدد اللي كيشيط لنا ملي كنقصو، حيت حنا مثلا كنتراكيو هاد ال liste. الا درنا مثلا 9 ناقص 1، 9 ناقص 1 شحال؟ اللي هي 8. حنا ما خصناش نحطو 8، هنا خصنا نحطو الواحد، ونحطو الواحد فين كاين. حنا هنا التمنية اللي غتشيط لينا غير كنتشيكيو واش كاينه هنا ولا لا. بحال مثلا قبيله ملي وصلنا للتمنية عطاتنا 9 ناقص 8 تتساوي 1، وتشيكينا واش الواحد واش حطيناه هنا ولا لا، قسمناه في درجة ال result. فاش حنا حطينا هنا 8 ما بقاش هو خارج عليه ديك العدد اللي غادي يقلب، ما تيصيبش داك العدد اللي كيخرج كاين هنا. نتشيكيو دابا. هي هاديك 0 3. حنا هنا حطينا داك ال different، داك الرقم اللي كيخرج. نتمنى يكون هادشي واضح. نمشيو نتيستيو هادشي اللي درنا كامل فسميتو، نتيستيو اللي تكون داك هنا. صافي نديرو سمي، نديرو ال run بعدا، نشوفو ال run. case 1، case 2، يعني عطاك 2 7 11 15 target 9، يعني 2 و 7. ال case 2 يعطاك ثاني 3 2 4. هنايا عندك 2 و 4 هما اللي تقدر تجمعهم، يعني الواحد هنا 0 1 2، يعني الواحد و جوج. ال expect هو هذا اللي خرج صحيح. ال case 3 3 و 3 و ال target 6 عطيك 0 و 1، هي هاديك خرجت تيستات فيهم ب3. هنا إلا درنا submit، غادي تشوفو راه دازت. نتلاقاو الفيديو الجاي على ال problème الثانية.